اللي ما صرفت من فدك على نفسها شيء تطالب بفدك، لأن درس من الدروس تقول المظلومين لازم يطالبون بأموالهم. 70 دولة الآن. اسمعوا إخواني اللي على الشاي، إحنا في مصيبة. تسمعني ايش أريد أقول؟ كثير من عندكم كسبه يروح الشغله من الصبح بهالبريد، يتلثم يروح الشغله ويرجع البيت ينام، ما يدري الجاي يصير. وكثير من عندكم ما متابع. اخواني الان البلد يمر بازمه فظيعه بعد هذا التدمير اللي جاي يشوفه. جايتنا فرصه كبيره، 70 دوله تركض عليها. ايران دخلت في هذه المعاهده، والان مولانا الاعمار على قدم وساق في ايران. الامارات تدفع 3 مليارات حتى يمر بها طريق الحرير، السعوديه تدفع المليارات حتى يمر بها طريق الحرير. 70 دوله تتعارك على الصين حتى يطب بها طريق الحرير، واحنا العراق تتوسل به الصين وحراميتنا ما يقبلون يسوون وياها العقد. اكثر من 8 تريليون ينصرف على هذا الطريق. اللي جاي يقودنا بالبلد هم أعداؤنا وليس أبناؤنا. وإلا معقولة يعني القنوات الشيعية الآن ولا قناة تحكي؟ ليش تريد تذبحون مستقبل أبنائنا؟ ليش؟ والأكثر من هذا ألما أن الناس ساكتة ولا تعلم شيئا ولا تدري. عمي أنت اللي فقير تقول جاي يدمرون، انهض. أخي 100,000 برميل يتعمر به العراق، تروحون إلى مصر تطوهم 2,000,000 برميل يوميا. شو يطونا مصر؟ يطونا فلافل لو لحم بعجين. إخواني صرخة لله، الزهراء طلعت تطالب بفدك، وفدك عبارة عن أرض زراعية. ليش ما انحاق؟ ليش أهل المواكب ما يجيبون واحد يحكي يتكلم؟ أخي الحسين قتل لأجل الإصلاح، هو وين الإصلاح الآن إحنا في مجتمعاتنا؟ فاطمة الزهراء قتلت لأجل الإصلاح، هو وين الإصلاح في مجتمعاتنا؟ ليش الناس فقراء؟ ليش والله انفضحنا يا جماعة، انفضحنا فضيحة. الفضائيات تطلع زلم تبكي يقول ما عندي 5 فلوس ما عندي. ليش؟ 20% من هذا الشعب انتخب، 80% ساكتين كأن على رؤوسهم الطير، ولا كأن أكو بلد جاي ينهب. لذلك النبي صلى الله عليه وآله لما دخل وشاف بنته وهو القائد الأعلى، شاف بنته رسول الله، شاف بنته حاطة بردة على الباب، قال لها شلون تحطين بردة على الباب؟ زين احنا الآن هم نسألكم، لك شو قبل السقوط كنتوا حفاي ما عندكم شيء، ليش كل شارع نمر بيه سادينه، والبيت اللي يمك اشتريته، والبيت اللي فوق منك اشتريته، والبيت فوق منك اشتريته، ومؤسسة عندك براس الشارع، و20 جكسارة تطلع وراك. نسألكم مين؟ احنا مو خرسان ولا طرشان، لك احنا العراقيين اذكى مجتمع بالعالم. بس الناس يقول لك ما لنا والدخول بين السلاطين. عليه من نسأل؟ خلي ابنك يظل ابنك يظل خادم عند الإماراتيين، يظل ابنك خادم عند دول الجوار، خادم يستخدمونه. الأردن راح يمدولها أنبوب 1700 كيلو على حساب العراق، وكل شيء بتحصل من عنده. ولما تروح للأردن تتعالج يكمشونك بالمطار، يقولوا لك أنت سني لو شيعي، إذا قرأوا اسمك سني لو شيعي يطردونك من المطار إذا شيعي. هذا اللي جاي يسوونه هسه، تدري لو لا؟ أشوف مقطع صمون 10 بلف المتابعات مالته 10 مليون، ومقطع يحكي عن طريق الحرير وعن مستقبلنا وعن أذيتنا وعن تدمير بلدنا، جاي يحكي ينبهنا. المتابعات مالته 1500 واحد يباعون، جاو البقية نايمين عمي، مثدين مضروبين عمي، ما تدرون البلد جاي ينباع تفصيخ لو لا؟ لذلك حست انه النبي ما رضى، كأنه هذا استغلال سلطة ان تحط لها بردة على الباب. اخذت البردة واخذت القلاب وحطتهن هالشكل وودتهن للنبي، قال فعلت فداها ابوها، فعلت فداها ابوها، فعلت فداها ابوها. ليش؟
لأن حسنا بأن الزهراء فاهمة شنو معنى القيادة الدينية، أنك لا تطمع بما في أيدي الناس، فاهمة، تعرف. تسأل ذولا إخواننا اللي وجوههم مخسفة وتعبانين، ولك بويا تركض ورا فلان وفلتان، ولك مطيك شيء؟ لا. مبلط لك شارع؟ لا. زين فاتح فتح من الفتوح؟ لا. كاش عندك تركض يعني؟ ليش تركض؟ شبيك تركض؟ مو احنا اللي دائما نقول احبك يا نافعي، ولك ما نافعك انت تركض وراه شكو، ما نافعك. مو نقول احنا اللي يحط بلسان العنب، ما حط بلسان العنب يا حبيب قلبي، تركض وراه شكو. مو انت دمرتني، مو هو صاير بيك ترى، مو هو متقوي بيك، مو هو يجيب سلاح ويبوق من فلوس ويجيب سلاح ويحط بيدك وسلاحك بعد شويه يقتلني. الى اخر الدهر هيك نبقى احنا؟ الى متى نسوي دوله؟ احنا ترى ما عندنا دوله، احنا ضايعين عمي، يا شباب يا اخوه يا ناس يا شيوخ يا عشائر يا علماء، احنا ما عندنا دوله، احنا ضايعين عمي، ضايعين. وينها دولتنا؟ هذا الدرس الثالث من الزهراء بأبي وأمي. شنو هو الدرس الثالث؟ أن صاحب السلطة الدينية